بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أحبائي في قناة كنوز الصحة لتحضير أروع وألذ الأطباق الصحية. واليوم نصنع مع بعض مقرمشات العدس الأحمر اللذيذ والتي تحتوي على نسبة عالية من البروتين، كما أنني رافقتها بتغميسة الحمص. وصفة لذيذة للغاية، ومن السهل جدا تحضيرها والاستمتاع بوجبة خفيفة وغنية بالبروتين. فإذا كنت جديد معنا لا تنسى الاشتراك في قناة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد، وتشجيعي وذلك بوضع إعجاب وتعليق جميل أسفل الفيديو. لن أطيل عليكم الحديث، فيلا نبدأ مع بعض في تحضير الوصفة. أول خطوة أقوم بها هي غسل العدس جيدا بالماء، ثم أقوم بنقعه في الماء الساخن مدة 30 دقيقة تقريبا، ثم أصفيه من الماء وننتقل إلى المكونات. مكونات هذه الوصفة هي كوب ونصف من العدس المنقوع مسبقا في الماء، حبة من الفلفل الأحمر مقطعة إلى قطع صغيرة، وملعقة صغيرة من بودرة الفلفل الأحمر، زائد ملعقة صغيرة من الملح البحري أو ملح الهيمالايا، وملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. كمية من البذور، أنا استعملت هنا بذور حبة السوداء والسمسم وحبة الحلاوة وبذور الشيا وبذور الكتان، كما يمكنك إضافة أو إنقاص أي نوع آخر من البذور حسب المتاح أو المتوفر لديك. نضع كل المكونات مرة واحدة في الخلاط الكهربائي مع إضافة القليل من الماء، ونخلط الكل مع بعض ما عدا البذور حتى نتحصل على قوام العجينة بهذا الشكل. نحول الخليط فوق ورق الزبدة وأقوم بتوزيعه بالملعقة، وهنا عندي صينية صغيرة فاستعملت نصف الكمية، وأحضرها على مرحلتين حتى تنتهي كامل الكمية. دائما عندما نتحدث عن العدس نقول الحديد، ولكن العدس غني بعناصر غذائية أخرى أهم من الحديد مثل البوتاسيوم والزنك والنحاس، وبالتالي فهي مفيدة جدا لداء السكري وضغط الدم وصحة القلب والشرايين والسمنة والشحوم في الدم. العدس مصدر قوي للطاقة، فهي وجبة مثالية للأطفال لاحتوائها على بروتينات عالية، كما أنه يسهل عملية الهضم والامتصاص وعلاج الإمساك لاحتوائه على الألياف. وبما أنه يحتوي على مضادات أكسدة قوية، فهو يقوي المناعة ويبعد السرطانات، وبالتالي شيبس العدس أو مقرمشات العدس تعتبر طريقة ذكية لإدخالها في النظام الغذائي لأطفالنا. فأنا أنصح بإدخال العدس في وجباتنا على أي شكل من الأشكال، شوربة أو سلطة أو خبز أو حساء العدس. نضع ورق بلاستيكي فوق العجينة وأفرد بآلة الفرد من فوق ورق البلاستيك بهذا الشكل، فكلما كانت العجينة أرفع كانت مقرمشة أكثر. ولتعزيز القيمة الغذائية لرقائق العدس أقوم بتوزيع البذور فوق العجينة، فحبوب الشيا والكتان والحبة السوداء من أقوى مضادات الأكسدة، فهي مفيدة جدا لمعالجة الالتهابات وتحسين نشاط المخ وتعزيز صحة الأسنان والعظام. نحول العجينة إلى صينية ونخبزها في الفرن على درجة حرارة 180 درجة مئوية حتى تنشف قليلا مدة 5 دقائق تقريبا، ثم نخرجها من الفرن ونقسمها إلى مربعات صغيرة أو مثلثات، وبعدها نرجعها إلى الفرن لتكمل عملية الخبز حتى تصبح مقرمشة. ننزع الصينية من الفرن ونكمل بنفس الطريقة مع النصف المتبقي من العجينة. نفكك قطع الشيبس عن بعضها البعض ونحولها إلى علبة محكمة الإغلاق إلى حين الاستعمال. رافقت رقائق العدس مع تغميسة الحمص التي حضرتها معكم مسبقا في فيديو آخر، والتي استعملت فيها الحمص مع الثوم والقزبر والمعدنوس والفلفل الحار. وإذا أردت الوصفة كاملة يمكنك الرجوع إلى الفيديو الذي سيظهر أعلى الشاشة. ووصلنا إلى نهاية الفيديو مع تحضير أروع وألذ رقائق عدس بنكهة الفلفل الأحمر، صحية وغنية بالبروتين، نباتية ومعززة بالبذور المضادة للأكسدة، وهذا دون الحاجة للقلي أو إلى الزيوت، بل تخبز فقط في الفرن. وهذه الوصفة تناسب الأنظمة الغذائية النباتية وتناسب كثيرا الرياضيين. وصفة سهلة ورائعة، أنصحكم بتجربتها
والاستمتاع بألذ شيبس عدس مقرمش. وهذا كل شيء لنهار اليوم، نلتقي هنا في فيديو آخر ومع وصفة صحية أخرى. سلام.